السلام عليكم الاخوان، الاصدقاء، مرحبا بكم في الكوارتي ديال فيشي. الكوارتي الكورسه رقم واحد، بريمير كورس. تقريبا غيمشي مع السادسه، تقريبا مع السادسه بتوقيت المغرب. اتي كورس اف تروت 26 اورو 2950 6 بارتو بوزولان كوردا دروا. الخوت الكوارتي هذا الكوارتي تقريبا فيه اللي يشوفوا من 1 حتى 9 بروميير بوطو، من 10 حتى 16 دوزيام بوطو. يقدروا يجيو جوج يقدروا يجوج في البروميير بوطو وجوج في الدوزيام بوطو. المهم البروميير بوطو ماتيو ابريفال على رقم واحد، كاين هذاك فورنيغو عند دو، تينتيليير عند التروا، مارتان عند الكات، بلاشي عند الخمسة، ورقم 6 هو باشا، بولتيير عند 7، الويت ديالان ويت دوغابيل. هذا هو البروميير بوطو. المهم الخوت لاباز ديالنا ان شاء الله، لاباز اللي شوفوا ديالنا في الدوزيام بوطو. نمشي في الدوزيام بوطو فقط غادي نختاروا 3 خيول، واحد كرون فافوري وجوج اوتسايدر. نتخلاو على بعض الخيول. غادي ناخذ اول عود هو السيز ايميليا سي جي ديزموت. العود هذا اول خطره داخل الفيشي تنظن بروميير فوا يدخل تيران تيرنيو مينيت. عنده احسن عود في الكاتيجوري، عنده عود عنده 7 سنوات. غناخدو رقم 16. في الدوزيام بوطو غادي نزيدو ناخدو اوتسايدر رقم 14 كارلالوف. العود هذا جاي من ريكلامي، ما غيتلعبش هاد العود، غادي ب59. اتونسيون من هاد العود هذا، اتونسيون. والعود الثاني الخوت غادي ناخدو رقم 15، العود اللي تبدل ليه الشوكير، كنمشي عليه بيلتيير وشدو دابا بكايير، وكنخسر معاهم. تقريبا خسر معاهم ومشى في الكانتي، ومشى معاهم في اخر كورسه، وكان دار نو بلاسي، كان اخر عود دار نو بلاسي. زيتو الخوت على ود بكايير فقط. هاد العود زيتو على ود بكايير، تشونج ليه الجوكر. كان دار معاهم نو بلاسي، وغادي نشوفوا هاد نو بلاسي ديالو في الفانتويت. وكان جاري في اوتوستار، كان دار ديفيلي ديكات هاد العود هذا. نخليه بين قوسين. مشى في الرونداج، مشى ب 26 تقريبا، مشى فافوري على الرقم 2 والرقم 12. وهاد دريم دي ليفير كان مشى ب 155 وكان ما مديفيليش. دابا رجع له الديفيراج الرقم 3، رجع له الديفيلي ديكات. غادي ندخلو تا هو في البرونوستيك. المهم اخويتي، نورمالمون غيطلع واحد في الدوزيام بوطو حتى الجوج، ميمكنش يجي كلشي من الرونداج. المهم انا زيد 14 كان 6 بين قوسين. داك الدوز كندير معاهم 6 غالبا مول 6 ما كيرجعش مول 6، ولكن ممكن. المهم 6 لاباز تيبقى بين قوسين 14 و 15. وغادي نإليمينيو الخيول كامله، وغادي نمشيو للبروميير بوطو. اول عود في البروميير بوطو جوج ديال الخيول الخوت. كاين الرقم 9 استريلا فافا دوغابل، الخيول ديال ديسباغي معروف على التيران ديال الفيشي. اتونسيون من هاد العود هذا استريلا فافا، عوده ساتون دوغابل، جوكر معلم. يمكن ندخلهم اللي كاتر برومي. المهم الخوت الناف غادي نتحولوا عند الرقم 4 ايكو دو تيلو مارتان داخل في البلي رابيد. هذا العود هذا هو اللي غيباطي الفافوري ديال الكورسه. وغادي نزيدوا رقم 1 ايمي كريم ماتيو يمشي ليه ماتيو ابريفار اول خطره. غالبا عود ماشي ريغيلي، مي ديفيريديكات. ممكن لرقم 1 يجي ملي 3 برومي حتى ماشي 4 برومي. ايمي كريم مشات معاهم ما مديفيرياش تنظن، اولا مشى عليه جوكر اخر في 2900 تنظن، دار 13 اولا 7. غادي نمشي نشوفوا لي كورس ديالو دار في الفيشي كان مشى دار 7 في لوتوستار في 2800. 7 على نمرة 11
فيت اتونسيون مشى لي هاد السولار 252 باش كنمشى. ممكن انا هاد النمره، ممكن هاد النمره تجيبو. نمره صغيره بروميير بوطو كنمشى في النمره 11 دار نو بلاصي. اكستريم دايدو كان دار نو بلاصي هو الرقم 2 وجا الرقم 2 دخل تروازيام. لهذا غناخدو رقم 1. واخر عود الخوت، اخر عود ما غناخدوش رقم 2. اللي عنده رقم 2 غيزيدو الخوت. عاود راه هو اللي دار معاه التروازيام بواحد يعني كرون اوتسايدر. واخا هو الخيول ديال ديسباري كتبقى بين قوسين، ولكن ناخدو دريم دي زولفيير. هاد العود هذا كان مشى معاهم 155 تانتيليير. عاود مشى 155 كان دار 7 بلاص. ميم ديفيريش رجع له الديفيري دي كات. اتونسيون من هاد العود هذا، اتونسيون مشى عليه تانتيليير ميم ديفيريش. دابا ديفيري دي كات كما كتشوفوا هو مول الاحمر 155. ودابا مديفيري 4 بيي. اتونسيون من هاد العود، اتونسيون. وكان يقدر يبلاصي في الثواني الاخيره. كنرجع. المهم الخوت هاد البرونوستيكيه اللي عندنا وخذوا منها ولعبوا منها، ونتمنى لكم كل التوفيق. نعاودوا الخوت، نعاودوا البرونوستيك ديالنا. البروميير بوطو غناخدو الاه والطروا والكات. ونزيدو معاهم الرقم 9 1 3 4 والنف وغادي نمشيو 1 3 4 9. 4 ديال الخيل بروميير بوطو، 3 الخيل في الدوزيام بوطو، 14 كان 6. هادشي اللي عندي الخوت. خذوا منا. والمهم 6 4 تنظن 6 4 1 تقدر تجي لاباز. 6 4 1 تجي لاباز. والنف يقدر يدخل في لاباز. هادشي اللي كاين الخوت. وتحياتي لكم ومع السلامه الخوت.